يعني تعالى كده نبص على حالة مماثلة لحالة عنترة حصلت في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام، وهو الصحابي جليبيب. الصحابي جليبيب كان برضو أسود الوجه، ومع ذلك زوجه الرسول عليه الصلاة والسلام ببنت من أجمل بنات الأنصار برغبة من البنت نفسها. ولما استشهد كان الصحابة بيتفقدوا مين اللي نقص في المعركة، بصوا على كل الشهداء ونسيوا جليبيب. وساعتها الرسول عليه الصلاة والسلام قال لهم إني أفقد جليبيب. ولما لقى الرسول لقى حواليه 7 من الكفار مقتولين، فقال له قتلت 7 ثم قتلت، أنت مني وأنا منك. وكررها 3 مرات، أنت مني وأنا منك، أنت مني وأنا منك، أنت مني وأنا منك. وشالوا الرسول عليه الصلاة والسلام على ساعده ودفنوا. بالله عليك شايف الفرق؟ تخيل لوهلة إن عنترة اتولد في زمن الإسلام، مبدئيا كده كان زمانه اتولد حر لأن الإسلام حرم العبودية، ويمكن كان اتجوز من عبلة عادي جدا، أصل إيه اللي يمنع يعني؟ وهي دي فايدة فهمنا للتاريخ، إن هو مش عبارة عن شوية حكاوي ممتعة ولذيذة، لكن هو بيوريك الفرق بين الأحداث وبعضها، ومنه تقدر تستنبط إيه الصح وإيه الغلط.